السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا في أحسن حال. النهاردة في الفيديو ده هنعرف 3 طرق لتنظيف الجمبري، أو اللي في ناس بتسميه الروبيان. 3 طرق سهلين، واختاري منهم الطريقة اللي تناسبك، وأنا هعرفك برضو أسهل طريقة فيهم ايه. في البداية كده صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم، وعايزين كلنا ندعي من قلوبنا لإخواتنا في فلسطين بإذن الله، ربنا هينصرهم إن شاء الله، والنصر احنا موعودين بيه في القرآن. وما تنسوش لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعلوا زرار الجرس. دلوقتي كانت اول طريقة معانا، وانا بفتح الجمبري وبشد الراس بتاعته بالراحة بيطلع معايا الكيس الرملي. الكيس الرملي ده حاجة يعني كيس صغنن كده طويل ومليان رمل. فلو انت كلتي جمبري من بره في مكان مش موثوق فيه، ما بينضفوش فيه الجمبري، انت هتاكلي وتحسي حاجة بتقرقش في بقك، ودي الرملة. فعشان كده محبش ابدا اكله من بره. فالجمبري لما تجيبيه في البيت، مش معنى كده انك ما تاكليهوش من بره، كليه بألف هنا وشفا، بس تاكليه من مكان موثوق فيه. دي كده الجمبرية اللي احنا بنشد الدماغ، راحت طلع الكيس الرملي معايا. انا برضو بصراحة بحب اتأكد، شايفين في اخر الجمبرية بعمل برضو بالخلة كده، بيطلع لي بقية الكيس الرملي، لان انا ما بحبش ابدا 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 يكون متبقي منه ولو فتفوتة. بتقرقش كده في البق يعني ممكن تخليكي تقفلي من الجمبري كله. كده هنشوف الطريقة التانية مع بعض. بشيل اول حاجة الراس دي، في ناس ما بترميهاش، يعني في ناس بتخليها بتعمل عليها شوربة جمبري، يعني بتعمل بيها بقى ملوخية، بتعمل بيها شوربة عادي، شوربة بس كده. دلوقتي شايفين اللوية دي هي اللي بيبقى فيها الكيس الرملي. بندخل الخلة في اول الجمبرية كده. على فكرة ما تخافيش تفتكري الجمبري مثلا هيتهري منك او كده، لا خالص. واصلا اول ما بينزل في الزيت بيلم كله مع بعض. بصوا بشد بالراحة الكيس الرملي. برضو عايزة اتأكد ان طلع كله. هاجي من اخر الجمبرية وهشد. لو حد يعرف معلومة هو ليه اسمه روبيان، هل ده مثلا اسمه في دولة عربية تانية، ولا ده اسمه التاني، ولا ايه، يعرفني بس، يعني يكتب لي في الكومنتات كده. ليه الجمبري بلاقي ان هو مكتوب عليه برضو جمبري والروبيان. تمام. دي الطريقة التالتة بقى. شلت الراس برضو، شايفين المادة اللون الفسفوري ده اللي هو في اول الجمبرية، ايوه ده. هو ده اللي بيتعمل، اللي بيخرج من الراس في الشوربة وبيعمل شوربة جمبري. المرة دي بقى مش هنعمل بالخلة، دي الطريقة التالتة. بسكينة كده حامية في ظهر الجمبرية اللي هو ملوي ده، هقطع حتة بسيطة، وبرضو ما تخافيش ما بيتهريش على فكرة. الخيط الرملي بان، اعذروني بس لصوتي لان عندي دور برد. ربنا يشفيني ويشفي الجميع يا رب. تمام. شلنا الخيط الرملي. ادي كده معاكي 3 طرق لتنظيف الجمبري، اختاري الطريقة اللي تناسبك. انا بصراحة الطريقة اللي بتناسبني اللي هي الطريقة رقم 2، ان انا بشيل الراس بتاع الجمبري عادي، وبشيل الديل عادي، وباجي بالخلة من اول الجمبرية بشد الخيط الرملي، وفي اخرها كمان. دلوقتي انا هعمل الكمية كلها. عايزة بس اشكركم جدا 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 من قلبي يا اجمل متابعين، على دعمكم ليا اللي بصراحة يعني زود طاقتي الايجابية جدا، واداني طاقة ان انا اكمل في فيديو صنعت غسالة اطباق في البيت من غير ولا مليم. التفاعل على الفيديو ده ابهرني. ف يعني لازم اشكركم من قلبي. ده كده الخيوط الرملية اللي طلعتها، انا نضفت معظم الجمبري، دي الخيوط الرملية اللي طلعتها منه. تخيلوا لو مكانش اتنضف هيبقى ايه الوضع. شكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.